عايز اقول لك يا شنوده بسرعه كده، انا عرفت ان انت وكرولو، انت وتوماس كنتوا هتقولوا جزء من لحن صغير، بس مش هنطول ها عشان وقت. يلا بينا نسمعكم سوا عشان تعرف انها مش رياضه بس، رياضه وفن برضه. كمال يلا. رب المجد دعيا ولدا كقولي وحنا قبل ان يرى الكلمه ازلي صار جسدا وحل فينا وراينا. برافو برافو، سقفوا لهم. هاي بس انا اطمنت على شنوده يعني، شوف برغم الفرق في الحجم ما بيخافش من توماس، وسيطر على المايك واخده ناحيته وسامعينه هو اعلى من اخوه.